اخوان، ان شاء الله اليوم جينا نشاركوا معكم هذا ال commande. ان شاء الله بغينا نصيفطوها من مراكش ان شاء الله للدار البيضاء. اليوم 21 شهر 1 2025. انا الخوت كتر عندنا الزيتون كحل بلدي ديال الدار، صاوبوا الوالد الله يعطيه الصحه، ها هو بلدي ديال الدار، وتجيو ان شاء الله وتوقعوا عندنا. خدا عندنا الشريحة ديال تاونات بلديه، الزبيده بلديه، الزيتون مفرش هو ديال الدار بالماء والحامض باش ما يخسر ما والو. اللي مدق هو تبارك الله راه طيب. وجوج كوري وجوج شبكات تاع الهندية اللهم بارك، هنديه المليح اللهم بارك ديال اكادير. والكمونه البلدية ديال الرحامنه، احسن كمونه ها هي في المغرب، هي ديال الرحامنه معروف اللهم بارك. واللوز مقلي بلا ملحة، والزيتون هو مشقوق ها هو تبارك الله. شوف الخوت الزويتينات كي دايرين البلدي هذا، والله الا مصاوبوا الوالد في الدار بلا صودا بلا والو، ايه بالمليح. انا ما سيتي اللي خاصها شي حاجة مرحبا. وكارطونات ديال الناشي، هذا الناشي من قم التفاح وبوعويد. هذا النمرة خوتها 0671 66 38 94. اش قلنا السي باغي تقول لهم؟ نقول لهم مرحبا بكم، نقول لهم مرحبا بكم، اللي خاصو شي حاجة مرحبا. والتوصيله فين ما كان الخوت، داخل مراكش خارج مراكش. مرحبا نعم سيدي مرحبا، والحاجة اللي بغيتوها كاينه ان شاء الله. كي دايرة الشريحة اللي اختي خمبر كي دايرة؟ ما عندي ما نقول، والله باقي كندغ فيها دابا. والراحة. ما عندي ما نقول.